Bonjour. Je sais que tu sais et tu sais ce que je sais et tu vas maintenant être d'accord avec moi. فان الايام اللي دازت كانت عمتي الله يرحمها فاطمه تتقول لك هاد الطاجين واقف يا وليدي في دامو فيه واحد التدغميره مدغمر تيديروا فيه الليمون مصير تيديروا فيه البصله تيديروا فيه الثومه تعسلوه تيصوبوا الخليع تيصوبوا المروزيه تيصوبوا التدغميره في كل طاجين عنده واحد اللذة عنده واحد النكهة وكل شيء فرحان بفضل ياش بفضل التوابل هذا الكمون هذا الزعفران هذا الفلفلة عدد ديال الحوايج كانوا تيدخلوا في الطاجين ديالنا المغربي وكنا فرحانين وكل شيء تيتمشى مزيان ولكن الوقت تبدلت كيف تيقولوا الوقت تبدلت اي لا سي لا كاتاستروف اوني انفيستي وصلنا لواحد الدرجه لا يحمد عقباه لانه الناس بداو تيحبوا ياكلوا وما تياكلوش تياكلوا اللوان تياكلوا الزواقه تياكلوا الحمر تياكلوا الصفر تياكلوا تو سكي امبالاج وتينساو شنو الداخل الداخل ما عارفين شنو فيه وتيمشيو بها علاش لانه الشركات اللي بداو تصنعوا هذا الشيء تعتمدوا على 2 3 4 5 الحوايج باش يدفعوك باش تاكل داك الماكله هذيك. الحاجه الاولى هي تيدير لك اللوان حتى في لومباكتاج تيديروا اللوان تتبر هاد اللوان هكذا وتيدرسوهم وانت تمشي تشري داكشي بلا ما تشعر. شو هاد الصفر كيف عم تيلعلع شو هاد الاحمر كيف تيلعلع شو هاد الابيض عاود كيف تيلعلع وهاد الكحل ها نتوما شو اللوان هاد اللوان سي لا باز فوندامونتال اللي تدفعك باش تاكل. ثانيا باش يعطيوك داك الماكله اللي غتبقى لك يومين 3 ايام عام il leur faut des conservateurs شي اشياء اللي غادي تحتفظ على الماكله هذيك لي او تيعطيوك عاود واحد النكهات باش شويه د الحلاوه تيكون ايميلسيفيون فيه شويه د الرغوه وكتير شي تيكون فيه البنه تاخذ لك بنين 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 تيبقى يقولوا بنين ولكن ما تنعرفوش منين هذا الشيء بنين ماجي. حتى البارح والبارحين مشيت على غراده ومشيت حتى انا بحالي بحال الناس شفت عند الناس تيبيعوا الزريعه هاد الزريعه كلشي تاكلها ما كلشي غاطين هي الزريعه ديال نواة الشمس وغزاله وغليظه وكلشي مبلي بيها. جيت انا قلت نقرا شنو المكونات ديالها تما فاش تقاضاو لي مشيت درت لاصوص طوماط انا ومشيت نشوف المكونات ديالها لا مايونيز مشيت نشوف المكونات ديالها وزدت وحتى ما بقيتش حتى بديت نحماق ومشيت حتى للزعفران بديت نشوف المكونات ديالو. هاد الزعفران قديم تنعرفو الزعفران السنسله وبديت نشوف المكونات ديالو ومشيت لي شيبس بديت نشوف المكونات ديالها. اللي كمل عليا هو مشيت حتى داك اللي تيديروا تيعطيك البنه في الطاجين وكلكم تتشريوه وتديروه بلا ما تشعروا. هذا ديال اللحم هذا ديال الحوت هذا ديال الثومه هذا ديال البصله. انت ما تاكل بصله تاكل لي او لي زاديتيف اليمونتير وهاد لي كولورون. شوف هاد اللحم هذا اللون ديالو غزال ولكن كان خديتيه طبيعي غاد ما غتجبرش هاد اللون غتجبر ديالو اللون ديالو التيرن. غتاخذ واحد بيبي تاخذ الصدر ديال البيبي وقطعو طرونش وغتشوف ماشي هو اللون ديال هذا لان هذا جادوا فيه مواد اخرى وهذيك المواد الاخرى انتم شفتيو في الطابلو اللي بينا لكم الساعه الاولى بانه مواد كنا تحسبنا طبيعيه ما فيها حتى شي مشكل ولكن تبين بانه خطيره جدا. واليوم حبيت نهضر لكم على واحد الماده اللي موجوده في كل محل وخصها تمنع سي المواد اللي او 620 621 622 623 624 625 خمسه المواد تعيطوا لهم لي زيكزوستور دو غو. ملي تاكل شي حاجه تيعطيوك البنه كمان باغي سو سون دي غلوتامات دو صوديوم.
هاد لي جلوتامات دو صوديوم مزيانين لانه تعطيوك واحد اللذه واحد البنه، وبعض المرات ملي تعطيو داك اللذه واحد البنه تبقى تفتش عليهم بلا ما تشعر، عاود تمشي تشري داك الزريعه لا غدا تيصدق عندك اون اكوتومونس بدا تغنيوتي. الوغ كيس كي با تاريفي انت تاكل داك الزريعه بلا قياس وجالسه تهضر مع صاحبها وتاكل ولا مع صاحبتك ولا مع شي واحد اخر، ايوا تاكل بلا قياس تسمان. هذاك الماده اللي فيها الجلوتامات دو صوديوم il excite les cellules des papilles gustatives et il excite les cellules nerveuses وداك les cellules nerveuses تيتفرعوا وتتلقوا des produits toxiques et là malheureusement on devient addict à ces produits et on attrape des maladies. Somna, l'hypertension artérielle, l'hyperactivité, le diabète. بعد ما تجيك حريق الراس يلا خذ عاود لاسبيرين، خذ دوليبران، وهي ماجيه من داك الزريعه من داك لو برودوي داك المصيبه لو جلوتامات دو صوديوم. كليتيه بلا ما تشعر به 621 قراوه، ها هو موجود في هاد لي بوشيت، ها هو من الاشياء اللي موجوده هنا. إلا قبضتيه وشتيوه فليتيوه غتجبر 621. هاد 621 إل دونجورو لأنه تيمكن يعطيك حساسية، تجيك الحكة، بعد ما تيوقع لك دي كرومب، بعد ما تيوقع لك دي بوفيت شالور، تتهود عليك الصبة سخونة ما تصابش راسك، وبعد المرات بالطاي تعيطولها لي ميدسان لو سيندروم دو ريستورون شينوا. تمشي تاكل مع راسك مزيان تقول لهم لا لا كل ريستورون مانيفيك، هو كب لك فيه لو جلوتامات دو صوديوم. اي سو جلوتامات دو صوديوم تيجيك البنه كما ينبغي، ولكن ملي تخرج من لو ريستورون قلبك تيبدا يتروع، بعض المرات تتقيا، بعض المرات تجيك ضيقه الصدر ديالك، بعض المرات تبدا تحك، بعض المرات تيجيك الدات كلها تتحرق عليك، بعض المرات تيجيك حريق الراس، بعد ما تيحمر لك وجهك تيحمر لك عنقك وانت ما عرفتيش منين جاك هادشي. ها انت شتي هاد المصيبه ديال لو 621 ماشي لو 621 هذا خصو يكون ممنوع نهائيا في المغرب، لانه فيه واحد الماده خطيره. ها هما دوك اللائحه انا عطيتها لكم، وهادو اشياء اللي تألموني انا شخصيا لانه غزاو السوق المغربي. عباد الله رجعوا الله، سير الدار ديالك طيب شي حويجه خفيفه، خيزويه بطاطا مطيشه بالليل وجدها لوليداتك وقدك ما تشيلهم هاد الزمر هذا اللي غادي يقتلهم، اللي غادي يجيب لهم الكونسير، ولا اللي غادي يجيب لهم اون بيرتورباسيون هرمونال، والبنت تكون عندها 8 سنين وتتبلغ، ولا عندها 9 سنين وتتبلغ. هادشي شفتو بعينيا واقع. اريتي. ها لوبيزيتي الي لا. ها انت تشوف اوروبا في امريكا شحال ديال الناس ils sont en surpoids. Pourquoi? Parce qu'ils mangent des choses impropres à la consommation. هاد لي كولورون، هاد لي choses qui vous tirent vers eux بعدوا منهم ودخلوا للطياب القديم بحال اللي كنا تنطيبوا وبحال اللي مازال تنطيبوا الحمد لله في دارنا. كولوا بالعطريه ما كاين فيها حتى شي خطر، كاين الكركوب، كاين الخدنجل، كاين السكينجبير، كاين الابزار، كاين الحرور. خذوا سميتو الفلفله وطحنوها وديروها زويته. هادشي كله ساهل. حبيت تعمل لاصوص طوماط صوبها بدارك، يمكن لك تصوبها غير بمطيشه شبرتها حتى في مزه تتباع لاصوص، تجلس تضاف عند شي مول القهوه تيهزك لاصوص طوماط ديالو في لوكال لا لي او ما تعرفش شنو حتى شنو هي. الوغ غادي نبقى نهضر لكم على لي او، معلوم غادي نهضر لكم على لي او. إلا كان الموضوع تيتحط عاود غادي نحطو وغادي ندرسوه. Pourquoi? Tout simplement parce que je vous aime. Et j'aime les Marocains, j'aime les Marocaines. Et je dirais, après cette neige extraordinaire à Ifrane, ce jour merveilleux, je dirais vive le Maroc et vive Ifrane.